عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. ديما غنبقاو في ديمونستراسيون با ريكورونس. هنايا في هذا الفيديو هذا غادي نحاول ندير معكم ديمونستراسيون با ريكورونس بامثله جداد. هاد سويت هذه جبتها من امتحان وطني. دونك هذا يعني هذا اكزامبل نموذجي غادي يكون. بالنسبه لهذا الاكزامبل غيكون واحد الاختلاف في حاجه وحده، هي في الميثود باش نديرو ديمونستراسيون فاش نوصلوا ليطاب ديال هيريديتي. دونك انا غادي نبدا معكم ايتاب باغ ايتاب، غادي نوصلوا ليطاب الهيريديتي مره تنأطروا. دابا نو غنديروا لا ديفيرونس. انا نشرح لكم كيفاش نديروا لا ديفيرونس. اول حاجه غنحطوا قدامنا لي زيتاب اللي تنخدموا بهم. عندنا انيسياليزاسيون، عندنا هيريديتي، عندنا كونكلوزيون. دونك غادي نبداو اول حاجه. يعني نورمالمون هنايا غادي نحط لكم بعدا لي كيسيون. شنو قالوا لنا في هاد لي كيسيون؟ montrer que ou bien montrer par récurrence que UN elle est supérieure strictement à 1 inférieur strictement à UN. معنى ديالها ان UN supérieur strictement à 1. شي بعض المرات يبغيو يدوخوكم تيحطوا لكم هاد الكتابه هادي. هاد الكتابه تعني بان UN supérieur strictement à 1. دونك هنايا باش نمونطريو باغ ريكورونس، هذا هو الكيسيون ديالنا. باش نمونطريو باغ ريكورونس ان UN est supérieur strictement à 1 غندوزو باغ هاد لي زيتاب كيف ما شفنا في الفيديو السابق. غادي نحط لكم في صندوق الوصف. درت معكم فيديو تنشرح فيه هاد لي زيتاب هادو، ودرت بهم دي زيكزامبل اللي هما مهمين بزاف. ولكن في وسط دوك لي زيكزامبل خدمت بواحد الطريقه هنايا في هاد ليطاب الثانيه. دابا غنخدم بطريقه اخرى، وهاد الطريقه هادي ديال لا ديفيرونس ممكن تنخدموا بها في كاع، تقدروا زعما تخدموا بها في كاع لي سويت اللي غيتعطاو لكم. اي سويت تعطات لكم تقدروا ديروا هاد الطريقه اللي غندير لكم في هذا الفيديو. بالنسبه للطريقه ديال التاطير اللي درت لكم في الفيديو السابق ما تتصلحش لكاع لي سويت باسكو سا مارش با بور دي سويت ما تخدم لناش، ولكن بور دي سويت تخدم لنا. ولكن هذه صالحه لكاع لي سويت، تقدروا تخدموها على اي متتاليه كيف ما بغات تكون. دونك دابا غنديروا باش نمونطريو ان UN supérieur strictement à 1. بيان سور غنخدموا بالترجع يعني بلا با ريكورونس. غادي نبداو اول حاجه يعني الترجع. عندنا ثلاثه نتاع ديال لي زيتاب. غنبداو ليطاب الاولى. ليطاب الاولى هي انيسياليزاسيون. كيف قلت لكم في الفيديو السابق، الا بغيتو هاد لي زيتاب كتبوهم. اللي تيشوف راسو ثقيل في الكتابه وغادي يعطلوا هاد الشيء ما يكتبوهمش. يعني كي كتبتيهم كي ما كتبتيهمش يعني الجواب تعتبر صحيح. انيسياليزاسيون. دونك انيسياليزاسيون شنو قلنا؟ الانيسياليزاسيون عندها علاقه باول اليمون كاين في مجموعه التعريف. هنا الا رديتو البال سوا UN اي اون فونكسيون عندنا ان ابارتونون ا غران ان المجموعه ان. هاد المجموعه ان فيها شنو قلنا؟ لي نومبر اللي هما 0 1 2 3 4 اكسيتيرا. ما فيهاش لي نومبر نيجاتيف، فيها لي نومبر بوزيتيف. دونك هنايا شنو هي اول نومبر غادي يكون في المجموعه ان؟ هو 0. ردوا البال الا عطاوكم ان نجمه غيكون اول نومبر هو 1 ماشي 0. هنا غيكون عندنا اول نومبر هو 0. دونك شنو غادي نديرو؟ شنو هي انيسياليزاسيون؟ انيسياليزاسيون تنخدموا ليطا انيسيال. غنبداو باول كي تنقولوا له حد. اول حد كاين هنا في هذه المتتاليه هو n pour n égale 0. دونك n ممكن تساوي 0. كون عطاونا هنايا n ايطوال غنديرو pour n égale 1 لحقاش 0 ما داخلش. دونك pour n égale 0 on a quoi؟ u0 شنو هي؟ u0 égale 2. الا رديتو البال هاد u0 هاد 2 كي دايره 2 elle est supérieure strictement à 1. دونك هادشي اللي بغاونا نمونطريو راه هو صحيح بالنسبه ل n égale 0 لحقاش هي u0 عطاتنا 2 و2 راه اكبر من 1. اذا هادشي اللي بغاونا نمونطريو elle est vraie pour n égale à 0. donc c'est vrai. تنكتبو هكا c'est vrai pour n égale à 0 tout simplement. غنمشيو ليطاب الثانيه. صافي ليطاب الاولى سالينا معاها. ليطاب الاولى ديما سهله. ليطاب الثانيه هي اللي فيها شويه الخدمه. ديما تتكون عندنا هاد ليطاب الثانيه فيها الخدمه. ليطاب الثانيه هيريديتي. هاد ليريديتي شنو تنديرو؟ هاد ليريديتي تنديرو ليبوتيز وتنديمونطريو على ليبوتيز. درناها في الفقره اللي فاتت. نفس الحاجه. الاختلاف كاين في الديمونستراسيون هذه، هي في الطريقه باش غنديمونطريو فقط. الاختلاف في الطريقه الديمونستراسيون. هنايا ليريديتي شنو غادي نديرو؟ غنحطوا ليبوتيز ديالنا. اول حاجه ليبوتيز ديالنا شنو قلنا؟ ديما تنهزو داكشي اللي بغاونا نمونطريو وتنحطوه بان عندنا. دونك شنو تنقولوا لهم؟ supposons que
UN elle est inférieure strictement à 1. هادشي اللي بغاونا نمونطريو حنا غنسوبوزيوه بانه كاين وبريفيرابل تكتبوا 1 inférieur à UN كيف ما عطاوها لكم هنا كتبت UN ماشي مشكل. supposons que UN elle est supérieure strictement à 1. دونك هادشي اللي بغاونا نمونطريو حنا غنعتبروه عندنا supposons. et après شنو غنمونطريو montrons que quoi que 1 غنكتب بالطريقه كيكتبوا inférieur à UN plus 1. Donc on suppose que UN il est supérieur à 1 وشنو غنمونطريو حنا بحال اللي غنعطيو عاد السؤال لراسنا غنمونطريو بان UN plus 1 elle est supérieure à 1. دونك هادشي اللي بغاونا نمونطريو حنا غنعتبروه بانه عندنا supposons بان هادي عندنا وغنمونطريو هادي. الا دابا مونطرينا هادي بانها بصح كاينه دونك هاد لا سوبوزيسيون اللي حطينا صحيحه tout simplement يعني اوتوماتيكمون. دونك غادي ندوزو نخدمو هاد ديمونستراسيون. دونك سالينا ليبوتيز حطيناها هاد ليغيديتي سالينا ليبوتيز حطيناها غادي ندوزو للديمونستراسيون. ديمونستراسيون هي اننا خاصنا نمونطريو على هادي اللي حطينا هنا لراسنا السؤال اللي حطينا لراسنا خاصنا نمونطريوه. دونك باش نمونطريو هادي دونك ماتنون il faut montrer que UN plus 1 elle est supérieure à 1. شنو قلت لكم دابا هنايا الا رديتو البال في الفيديو السابق كنا خدمنا بالتأطير شدينا قلنا هادي وبدينا نأطرو تنبداو نأطرو هادي وتنخرجوا في هاد UN plus 1. الا رديتو البال في الفيديوهات السابقه عطيت لكم دي سويت اللي هما ساهلين بيان سور حتى هادوك الفيديو لي سويت اللي كاينين في الفيديوهات السابقه راه هزيتهم من لي زيكزامان يعني من الوطنيات. اذا حتى هادوك خصكم تردوا لهم البال. هي نتوما بلا باش ما تضيعوش وقتكم من نهار الوطني فاش طيح لكم شي سويت اللي ما فيهاش هاد الكسر هذا ما كاينش فيها هاد الكسر خدموا بالتأطير. التأطير غادي يخرجكم 100%. الا خرج درتو سويت فيها هاد الكسر بحال هكا يعني وكاينه UN فوق و UN تحت يعني كومبليكي واحد شويه خدموا بهاد الطريقه اللي ندير لكم دابا ديال لا ديفيرونس يعني ديال الطرح. لحقاش هنا في هاد الحاله تقريبا التأطير غيجينا صعيب خصنا نديرو المقلوب خصنا نأطرو المقلوب خصنا نأطرو شحال من حاجه ويقدر اننا نلقاو شي حاجه اصغر وشي حاجه اكبر وما يمكنناش نتاقلموا مع داك الخدمه. اذا تنلجؤوا لهاد لا ديفيرونس اتفقنا. اذا علاش تنلجؤوا لا ديفيرونس لحقاش التأطير ما يخرجناش في هاد الحاله. علاش التأطير ما يخرجناش في هاد الحاله علاش انا اصلا تنهضر على التأطير لحقاش حنا اعتبرنا بان عندنا UN est supérieur à 1 وخصنا نمونطريو بان UN plus 1 est supérieur à 1 وباش نمونطريو بان UN plus 1 est supérieur strictement à 1 خصنا نأطرو هادي لحقاش هاد العباره هادي هي UN plus 1 يعني الا بغيت نوصل لهاد هادي اللي حطيت خصني نأطر هادي. حنا هنا ما غاديش نأطرو هنا غنديروا لا ديفيرونس غنمونطريو هادي بلا ديفيرونس ماشي بالتأطير. يعني علاش انا تنأكد لكم على هاد النقطه هادي راه قلتها دابا بزاف د المرات في وسط هاد الفيديو لحقاش شحال من تلميذ تيبقى حاط في راسو التأطير وتيبدا يخدم غير بالتأطير وما تتخرجوش وتضيع الوقت وهاد التمرين تيكون عليه 5 بوين ماكسيموم ولا 4 بوين اي دمي ولا 4 بوين وتيبقى مضيع معاه الوقت وتيمشي له الوقت في ليكزامان. دونك ديما خاصكم يعني فاش تشوفوا الحاجه تعرفوا ديريكتومون باش غتخدموها. لقيتو سويت فيها كسر ديريكتومون فكروا في لا ديفيرونس هاد الطريقه اللي غندير. الا خا ما كانش فيها هاد الكسر ديروا التأطير ساهل يعني على داكشي نتوما ديما تيمشي راسكم مع التأطير حيت ساهل. حنا حتى هاد لا ديفيرونس ساهله. دونك ماتنون شنو نقولوا دابا il faut montrer انا نشرح لكم علاش دابا قلت لكم غنديروا لا ديفيرونس. il faut montrer que UN plus 1 moins 1 est supérieur strictement à 0. منين جبتها انا دابا هاد الكتابه هادي منين جبتها من لهنا. شنو عندنا هنا هنايا UN 1 inférieur à UN plus 1 ولا جبت هاد 1 لهنا شنو غتولي UN plus 1 موان هاد الان الا جبتها لهنا تولي موان 1 دوزتها للطرف الاخر. شنو غيبقى هنا الزيرو. اذا UN 0 est inférieur à UN plus 1 moins 1 هي نفس هاد الكتابه اللي كتبت هنا UN plus 1 moins 1 est supérieur strictement à 0. دونك هذا هو المعنى ديال لا ديفيرونس. عقلوا معايا مزيان هذا هو المعنى ديال لا ديفيرونس. علاش قلت لكم غنديروا لا ديفيرونس هو اننا غندوزو هاد العدد اللي تطلبوا لنا لهاد الجهه وغادي نبينوا بان هاد الكتابه هادي est supérieure à 0. دونك سهله. كيس كيل فو فير ماتنون il faut juste calculer هادي. دونك شنو غنكالكوليو UN plus 1 moins 1 هذه هي اللي غنكالكوليو دابا. دونك باش نكالكوليوها شنو هي UN plus 1 UN plus 1 هي هاد العباره غنعوضوها معطيه لنا sur 2 UN moins 1 شحال تتساوي هذه تتساوي لنا شنو غنديرو هنايا غادي نوحدوا المقام.
توحيد المقام هو جوج يو ان. شنو غتعطينا الفوق؟ جوج 3 يو ان ناقص 1 ناقص هنا غتولي لنا جوج يو ان. اذا شنو غادي تعطينا هذه؟ 3 يو ان ناقص جوج يو ان هي يو ان ناقص 1 مقسومه على جوج يو ان. دونك هذه هي يو ان بلس 1 موان 1. هذه هي العباره ديالها، هكا خرجت لنا. دونك دابا غادي نشوفوا واش هاد يو ان بلس 1 موان 1 هاد العباره اللي خرجت لنا واش سوبيريور ا زيرو. خصنا نشوفوا واش هاد الشيء اللي بغينا نمونطريوه صحيح، لحقاش الا مونطرينا انها سوبيريور ا زيرو سكيفي باننا غنكونوا مونطرينا ديريكتومون اوتوماتيكمون هادي، سكيفي كو هاد الشيء اللي سوبوزينا صحيح اللي هو السؤال اللي طلبوا منا. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ خاصنا نعرفوا هادي واش سوبيريور ا زيرو. غادي نبداو بشويه بشويه. شنو عندنا؟ سوبوزون كو يو ان سوبيريور ستريكتومون ا 1. هادي راه بحال الا عندنا معطى. دونك شنو عندنا؟ غنقولوا اون ا يو ان اي سوبيريور ستريكتومون ا 1. دونك الا دوزت الان لهنا شنو غتولي؟ يو ان موان 1 اي سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. ça veut dire بان هاد العباره اللي الفوق راها سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. ها هي فين لقيتها، انطلاقا مناش من داكشي اللي سوبوزينا. عقلوا مزيان، راني شرحت لكم اون ديتاي هادشي في الفيديو اللي قبل. راه الا قلت لكم اون سوبوزون سافو دير بحال اللي عندي ولات معطى ديالي. هادشي اللي قالوا لنا نمونطريو حنا تنوليو نردوه معطى ديالنا ونمونطريو حاجه اخرى، ولا لي مونطرينا ديك الحاجه. هاد الحاجه هادي اللي حطينا هنا دونك سافو دير بان هادشي اللي سوبوزينا صحيح. دونك دابا هنا هادي اللي الفوق اللي سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. شنو بقات لنا؟ بقات لنا هادي اللي تحت خصنا نعرفوها كيفاش دايره. دي يو ان نورمالمون يو ان كيفاش دايره؟ يو ان لمن تتنتمي؟ يو ان افيك ان تتنتمي لان، ولا ضربتها في جوج تتنتمي لكغون ان. هاد المجموعه ان شنو فيها؟ هي الاعداد الموجبه، سافو دير بانها موجبه. اي اون ا جوج يو ان حتى هي موجبه تو سامبلومون. دونك الا كان عندنا هذا موجب وهذا موجب، الا قسمت عدد موجب على عدد موجب سيعطيني عدد موجب. اذا هذه كامله راها سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك شنو غادي نقولوا هنايا؟ الوغ يو ان موان 1 سور 2 يو ان كي غتكون الي سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. هذا موجب هذا موجب، الا قسمت الموجب على الموجب يعطيني موجب. وشنو هي هاد يو ان موان 1 سور 2 يو ان؟ هي هذه هي جوج، هي يو ان بلس 1 موان 1. دونك يو ان بلس 1 موان 1 الي سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. اي باغ كونسيكونس شنو غيكون عندي؟ الا كانت يو ان بلس 1 موان 1 سوبيريور ا زيرو، الا دوزت الان لهنا شنو غتولي؟ غتولي يو ان بلس 1 الي سوبيريور ستريكتومون ا 1. هي هذه اللي قلنا هنا مونطرون. دونك سوبوزون هذه صحيحه، هادشي اللي بغاونا نمونطريو تنسوبوزيوها عندنا وتنمونطريو هذه. وباش مونطريت لكم هذه مونطريت لها باغ لا ديفيرونس، درت لا ديفيرونس باش مونطريتها. هذا هو المعنى ديال الميثود ديال لا ديفيرونس. دونك شنو بقات لنا؟ بقات لنا ليطاب الثالثه هي كونكلوزيون. دونك حطينا ليبوتيز، حطينا لا ديمونستراسيون، بقات لنا كونكلوزيون. دونك غنحطوا ليطاب الثالثه ديالنا كونكلوزيون. راه هاد الديمونستراسيون باغ ريكورونس هو تقريبا السؤال الاول ولا السؤال الثاني في التمرين ديال سويت. راه تخرجوه في رمشتين، راه ميم با ما يديلكمش 3 دقائق د الخدمه. هي نتوما ردوا البال الانطلاقه. الا عطاوكم سويت هكا فيها الكسر غتخدموها هكا بلا ديفيرونس تجيكم سهله. عطاوكم سويت عاديه ما فيهاش الكسر خدموها بالتاطير حتى هو غيجيكم سهل. شنو غنقولوا؟ دونك دابخي هذا هو الجواب اللي غنقولوا. دابخي لو برينسيپ de récurrence, on a UN est supérieur strictement à 1. هذه اللي بغاو حنا لقيناها. دونك en général شنو تنديرو؟ ديما عندنا initialisation hérédité conclusion. l'initialisation تنشوفوا لو تيرم الاول هو الزيرو، تنتاكدوا بانها صحيحه بالنسبه للزيرو. تنمشيو للهيريديتي تنحطوا هيبوتيز ونديمونطريو على داكشي اللي بغينا نمونطريو. ابري تنديرو كونكلوزيون. دونك شنو تيبقى الفرق؟ تيبقى الفرق في هاد هيريديتي كيفاش غتعاملوا معاها. دونك غادي ندوزو للسويت واحده اخرى. السويت الاخرى اللي غادي نخدموا عليها هي عندنا يو ان بلس 1 égale 5 UN moins 4 sur 1 plus UN
avec U1 égale à 5. هنايا quel que soit n appartenant à n étoile. هنايا la question montre que UN est supérieur strictement à 2. هذه هي لا كيسيون اللي عندنا هنا في هاد السويت. هاد السويت هي جايه من امتحان وطني. دونك هنايا شنو قلنا؟ اول حاجه غنحطو انيسياليزاسيون. انيسياليزاسيون شنو قلنا؟ تنهضروا على لو تيرم الاول بوغ ان ايغال لو تيرم الاول. الا رديتو البال ان تنتمي لمن ان ايطوال. ان ايطوال سافو دير زيرو ما كاينش. ان ايطوال هي 1 2 3 اكسيتيرا. زيرو ما كاينش. اذا شنو هو لو تيرم الاول؟ لو تيرم الاول هو 1. دونك شنو غنقولوا هنايا؟ غنقولوا بوغ ان ايغال 1 اون ا كوا U1 ايغال 5. و 5 كي دايره؟ il est supérieur strictement à 2. دونك سي فري. دونك هادشي اللي بغاونا نمونطريوه راه فري pour n égale à 1. بالنسبه لو تيرم الاول راه فري. دونك راه ماشي توجور n égale à 0 هنايا. راه خصكم تردوا البال لهاد القضيه ملي تبدا المجموعه فين خدامين. دونك غادي ندوزو لدوزيام ايتاب. شنو هي هيريديتي. هيريديتي شنو غادي نديرو فيها؟ شنو قلنا؟ اون سوبوزون كو هادي اللي بغاونا نمونطريو نسوبوزيوها بانها صحيحه. تنقولوا لهم سوبوزون كو UN elle est supérieure strictement à 2. هذه اللي طلبوا لنا نسوبوزيوها صحيحه. montrons que غادي نمونطريو que UN plus 1 elle est supérieure strictement à 2. الا رديتو البال السويت عندي فيها الكسر. دونك شنو قلنا فاش تكون سويت فيها الكسر؟ نديروا لا ديفيرونس. عندكم تمشيو ديروا التأطير باش تبينوا هذه. لا، ديروا لا ديفيرونس. ça veut dire quoi la différence؟ الا بغينا نمونطريو بان UN plus 1 elle est supérieure strictement à 2 il faut montrer quoi؟ il faut montrer que UN plus 1 غندوز جوج لهنا تولي ناقص UN il est supérieur strictement à 0. دونك هادشي علاش قلت لكم لا ديفيرونس. دونك دابا حنا شنو غنمونطريو هادي. الا مونطرينا هادي تنستنتجو بان هاد لا سوبوزيسيون اللي حطينا صحيحه. دونك il faut calculer دابا UN plus 1 moins 2 شحال تتساوي. دونك UN plus 1 moins 2 شحال تتساوي؟ شنو هي UN plus 1؟ هي هادي 5 UN ناقص 4 على 1 زائد UN نقصوا منها جوج. الا بغينا نقصوا منها جوج دونك شنو غادي نديرو؟ بقى نوحدوا المقام. المقام الموحد شنو هو 1 زائد UN. دونك هنايا غتبقى لي 5 UN ناقص 4، ولكن هنا شنو غيولي لي؟ غنضرب في هذا المقام لحقاش بحال اللي كان عندي هنايا 1. دونك شنو غادي تعطيني هذه؟ 5 UN ناقص 4 ناقص غادي نشر جوج. ما تنساوش هذا الناقص عندكم تردوا البال للموان 2 UN غتبدل الاشاره زائد UN. دونك هذه شنو غتعطينا؟ 5 UN ناقص جوج UN هي 3 UN هذه ايغال ناقص 4 ناقص جوج هي ناقص 6 على 1 زائد UN. شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نحاول نعمل ب3. الا عملت هنا ب3 شنو غتعطيني؟ غتعطيني هنا UN وهنا شنو غيبقى لي؟ يبقى لي جوج ناقص جوج على 1 زائد UN. دونك دابا فين خرجنا في هاد العباره هذه. دونك UN زائد 1 ناقص جوج هي هاد العباره. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمونطريو ان هاد العباره هذه اللي خرجت لنا الي سوبيريور ستريكتومون ا 0. باش نمونطريوها غنمشيو لداكشي اللي سوبوزينا ديما هو اللي تنستعملو. اون كوا اون UN الي سوبيريور ستريكتومون ا 2. الا دوزت الدول لهنا UN moins 2 الي سوبيريور ستريكتومون ا 0. سكي في UN moins 2 الي سوبيريور ستريكتومون ا 0 بمعنى بان هاد البارتي هادي الي سوبيريور ستريكتومون ا 0. ولا ضربتها في عدد موجب اللي هو 3 غتبقى يعني هذا البسط هذا عندنا الي سوبيريور ستريكتومون ا 0. شنو بقى لنا البروبليم في المقام، ولكن ماشي بروبليم. علاش؟ لحقاش تنعرفوا بان UN كاينه في n نجمه، يعني في الاعداد الموجبه. n نجمه هي 1 2 3 4 5 يعني اعداد موجبه. اذا الا كان هذا عدد موجب وزدت لواحد غيبقى دائما موجب. اي اون دونك غادي نذكروها اي اون 1 بلس UN حتى هو موجب. دونك الا كان هذا موجب وهذا موجب، الا قسمت عدد موجب على عدد موجب، يعني الا قسمت 3 عامل جوج UN ناقص جوج اللي هو عدد موجب قسمته على عدد موجب اللي هو 1 زائد UN غيبقى عدد موجب. سكي في كو هاد UN زائد 1 ناقص جوج il est supérieur strictement à quoi? À 0. Donc UN زائد 1 il est supérieur strictement à 2.
بمعنى اننا رحنا جاو مونطرينا هادشي اللي بغينا. دونك لا سوبوزيسيون صحيحه، داكشي اللي سوبوزينا صحيح. دونك شكون بقات لنا ديرنيير بوين، شنو هي الكونكلوزيون؟ غادي نحطوا الكونكلوزيون ديالنا. الكونكلوزيون ديالنا شنو غنقولوا فيها؟ غنقولوا d'après le principe de récurrence on a quoi? on a هادشي اللي بغاونا نمونطريو un est supérieur à 2 tout simplement. هادشي هذه هي الطريقه الثانيه اللي ممكن تخدموا بها، واخا طريقه ثانيه ولكن تنبقاو نخدموا بنفس لي زيتاب. ردوا البال، démonstration par récurrence ديما تنخدموا بنفس لي زيتاب، initialisation hérédité et conclusion. غير هو هنا وريتكم طريقه اخرى باش تبينوا هاد ديمونستراسيون. دونك هاد ليغيديتي درنا طريقه اخرى ابار التاطير. هادشي اللي كاين. تنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر غنخدموا فيه ديمونستراسيون باغ ريكورونس، ولكن هاد المره غنخدموا فيه سؤال جديد. يعني دونك تيتعطى بنفس هذا السؤال ولكن تيتعطاك تاطر، ماشي غير تمونطري انها سوبيريور ولا انفيريور، نو تعطيك انها تمونطري انها سوبيريور و او ميم طون انفيريور. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. شكرا لكم على التتبع.